السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي المشاهدين في هذه الحلقة، والتي سأخصصها إن شاء الله لشرح ما أحسست أنه غير واضح في الحلقة الخاصة بالغلاف الخشبي لكوب القهوة. سيكون هناك إن شاء الله شرح وافي لعمل الدائرة وكل ما يتطلب من تجزيء لها إلى 8 قطع وحساب زاوية القص، ليكون مرجع في الحلقات القادمة لحساب زاوية القص. في البداية لابد أنه نعرف على أي مج احنا بنشتغل أو على أي كوب بنشتغل، فناخذ في الاعتبار الأمور اللي هي الارتفاع إلى هذه المنطقة، وكذلك قطر الدائرة أو الدائرة. ولعمل ذلك نشوف دائرة أكبر جزء في المج وهو الغطاء، ثم نعمل حسابنا أننا نطلع عنه شوية، وفي نفس الوقت ندخل داخل شوية حتى نتمكن باتجاه، يعني قصدي ندخل داخل باتجاه مركز الدائرة حتى نتمكن من الشغل نحت الخشب في الجهة ذي والحفر في الجهة ذي، بحيث نوصل للسماكة المطلوبة بارتياح. يعني إذا قصينا، يعني حاولنا نوفر الخشب وقصينا قريب منه، ممكن يعني لأي خطأ أو شيء يصعب تلافيه. هذا رسم توضيحي للفكرة على الورق، ثم بعد كذا نبتدي ننتقل إلى الخشب. فقبل نفكر في نوعية الخشب والأمور هذه، لابد أننا زي ما ذكرنا نحط الدائرة حقة المج. هذه يمثلها هذا الجزء اللي هو باللون الأزرق هذا، ويمثل تقريبا السماكة اللي راح تفضل من قطعة الخشب. هذه إحدى القطع حق 8 راح تكون ممتدة إلى هنا وإلى هنا، وبعد كذا تحفر من داخل بهذا الاتجاه، توكل من برا أو تنحت من برا بهذا الاتجاه وتصفى على هذه السماكة. طيب، في البداية بنعمل الدائرة بالفرجار بعد ما شفنا قديش راح نكون برا دائرة المج نفسها، يعني شيء تقديري عشان الواحد يكون مرتاح فيه. فأنا حددتها بأنه يكون القطر 11 سنتيمتر ونص، بالتالي نصف القطر 5.75 سنتيمتر، وراح نوصل بعدين إلى أنه طول القطعة 4.51 سنتيمتر، وهي طول القطعة هو جزء من محيط الدائرة. يعني المسافة هذه من هنا إلى هنا، هذا المقصود بكلمة طول القطعة. وعرض القطعة هو من محيط الدائرة باتجاه مركز الدائرة، هذا يعتبر عرض القطعة. فالطول طبيعي احنا لازم نشوف المحيط، بعدين نقسمه على عدد القطع وهي 8، فيطلع معانا طول كل قطعة على حدة. بعد ما نرسم الدائرة من مركز الدائرة نعمل القطر هذا الأولي. احنا عندنا الآن 1 2 3 4، هذه قسمتها إلى 8 أقسام. فنبتدي بالقطر ذا نعمله يمر بمركز الدائرة ومن المحيط إلى المحيط، ثم أيضا نعمل قطر آخر يمر بمركز الدائرة ويتعامد مع القطر الأول بزاوية 90. بعد كذا نأخذ بواسطة المنقلة زاوية أخرى 45 بهذا الاتجاه، فهذه تشكل زاوية 45 هنا 45، فنسطرها بالاتجاه ذا، ثم زاوية أخرى 45، وبالتالي اكتملت 8 الأجزاء. هذه الدائرة باللون الأحمر هي الدائرة اللي احنا سويناها أكبر من الدائرة التابعة للمج، عشان زي ما ذكرت يعني تكون عندنا براح أننا نشتغل في الجهة ذي وكذلك نشتغل في الجهة ذي. القطعة على حسب برضو هي تقديرية، يعني بالنسبة للطول ما عندك فيها خلاص، بعد ما حددت الدائرة خلاص راح تلزم بأنه هذا طول القطعة، لكن عرضها هذا شيء تقديري زي ما ذكرنا، فأنا اخترت أنه يقف هنا في المكان هذا. وبالتالي القطعة بعد ما تنقص على المنشار تكون بهذا الشكل. طيب،
العملية الحسابية أولا نحسب المحيط، قانونه معروف زي ما تشوفون، 2 ضرب نصف القطر ضرب 3.14. بعضهم يذكر 3.1416 لكن 3.14 هو المشهور، والنتيجة طبعا بتكون 36.11 سنتيمتر نتيجة حساب المحيط. ثم بعد كذا احنا عندنا كم قطعة؟ قلنا عندنا 8 قطع، فنجي على المحيط، حساب المحيط نقسمه على 8 فيطلع معانا طول كل قطعة من هنا إلين هنا، يصير طولها بهذا الشكل. وهذا يعني أنا أقول أنه أقرب إلى الحقيقة هنا، يعني هو هذا الآن 4 سنتي وفيه نص هنا، وإحنا قلنا 4 سنتي 51، فتقريبا هنا يصير 51. بعد ما طلعنا حسبتها، حسبة طول القطعة، قلنا أنه عرض القطعة هو على الواقع، يعني سويناه وهو شيء تقديري، يعني الإنسان يقدر كم يبغى يخش هنا. لحساب زاوية المنشار احنا قسمنا، قلنا حطينا أول شيء القطر، ثم القطر الثاني المتعامد عليه بزاوية 90، بعدين سوينا زوايا 45، أصبح كل واحدة من هذول تشكل 45 درجة، هذه وهذه وهذه كل واحدة من الثمان. بعدين نجي، لأنه هذه القطعة لها جانبين، لها الجانب هذا ولها الجانب هذا، فلذلك لابد من قسمة 45 درجة على 2، فتعطينا 22 درجة فاصلة 5 هي زاوية القص بهذا الشكل. لذلك طيب الشرح اللي قبل شوي يعني قد يعني يشتت الذهن أو مشواره طويل، ففي أداة أنا ألجأ إليها تريح الواحد من كل الكلام هذا كله. طيب هذه مجرد ما تحط هذا هنا عند الصفر وتحط ذا عند الزاوية اللي أنت تبغاها، فإحنا قلنا 22، يجي معاها أيضا مع الأداة هذه القطعة هذه وهذه لها الأسنان، هذه لها حسبة معينة بحيث يستطيع الواحد حسبة 22.5. في أداة أخرى أسهل منها وهي هذه، أحط على الصفر من الجهة هذه، وبعدين من الجهة ذي أنا أختار عدد القطع. أنا أبغى 20 قطعة في الدائرة، أبغى 13 قطعة، أبغى 4 قطع، فأنا هنا اخترنا 8 قطع. نحط هذه بالشكل هذا، نجيب هذه بهذا الشكل زي ما أنتم ملاحظين، من هنا ومن هنا لامسة خلاص، لأني أنا أبغى 8 قطع، وبكذا يسهل الواحد على نفسه، ينقلها من هنا على طول على المنشار ويبتدي يقص خشب. بالنسبة لتجهيز الخشب، عشان المسألة تكون بسيطة الآن وبعد كذا الواحد يتصرف زي ما هو يبغى، راح أعتبر نفسي إن أنا راح أستخدم نوع واحد من الخشب. هذه القطع زي ما أنتم شايفين اللي هي ال8 قطع، هي بهذا الشكل. هذه المسافات الصغيرة تقديرية الآن يعني، ولكن لها حسبة، يعني هي المكان اللي يمر منه الديسك حق المنشار، فبياكل من الخشب من هنا ومن هنا، كل ما قصيت راح ياكل من الخشب، فلازم يعمل حسابه في التمتير للخشب. واتفقنا انه هذا طول القطعة وهذا عرضها، فالآن الطول تقريبا 26.03 سنتيمتر ل8 قطع، وأنا عشان ارتفاع الكوب من هنا إلى هنا أحتاج إلى 8 دوائر، وبالتالي ال8 دوائر راح تحتاج هذه المسافة 8 مرات. الطول ذا 26.3 ضرب 8 يطلع تقريبا 208 سنتيمتر، يعني 208 ملي. يضاف على كل خشبة، لو كانت هذه ال8 مع ال8 الأخرى كلها لو كانت وصلة واحدة، خشبة واحدة، فأنت بتبتدي تقص ويدك في الأخير بتقرب من المنشار، فلا بد يكون عندك مكان تمسك فيه بأمان عشان ما تقرب إيدك بأي حال من ديسك المنشار. فلازم تضيف على الأقل 25 سنتيمتر إذا كانت هذه أنت بتاخذها من خشبة واحدة طويلة، مع أنه غير ممكن لأنه الغرفة يبغى لها تكون عريضة جدا. بعدين الخشبة بالطول هذا، طولها الإجمالي تقريبا 3 متر و58
سنتيمتر، هذه طويلة جدا، فأكيد بتكون يمكن 3 قطع، 4 قطع، 5 قطع، فكل واحدة من القطع الخمس لابد يكون فيها زيادة 25 سنتي. هذه اللي الواحد بيمسكها بيده بحيث يقرب من المنشار ويتحرك بحرية، ما تكون يده في مأمن تمام من المنشار. فال208 اللي هي حاصل الضرب هذا في 8 تكررها 8 مرات للدوائر، وبعدين زائد 25 على افتراض أنها هي واحدة. لو كانت 2 فبتزود مرتين 25، لو 3 بتزود 3 مرات 25، وهكذا. وبالتالي يكون تقريبا حوالي 3 متر و58، لكن هي تحسب بالحسبة اللي أنا ذكرتها الآن، وبالراحة الواحد يقدر يوصل لها. نجي الآن في عرض القطعة. عرض القطعة أيضا لابد يأخذ في الاعتبار إنه الخشبة بعد ما تنقص من مكان الخشب اللي هو نقدر نقول عنه خام أو كذا، لابد بعدها تمر بماكينة التخانة أو الثخانة اللي هي الفارة، على أساس تنظفها وتجهزها للعمل. فبياخذ منها يعني يمكن 2 ملي من كل جهة. يعني هذه الخشبة راح تتنظف من الجهة دي، فبالتالي يمكن راح تنزل 2 ملي، برضو من الجهة دي راح تتنظف 2 ملي، من الجهة دي 2 ملي، هكذا، ومن الجهة دي 2 ملي، يعني هنا 8 ملي الآن تقريبا. فلا بد تأخذ في الاعتبار والواحد جايب الخشبة عشان ما يروح تعبه بلاش. أعزائي المشاهدين، أرجو أن أكون قدمت شرح وافي ومفصل عن كل ما يخص الحلقة السابقة الخاصة بالغلاف الخشبي لكوب القهوة. لا تنسونا من دعم القناة بالاشتراك وكذلك نشر الحلقة والإعجاب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.